اللي تكون عندك كم تاع فرص وما تجسمش وما عندكش شكون يجسم ولا ما تكونش مركز، شنو الفائدة من بعد؟ peut-être في غياب المستوري اليوم. كان باش نقعدوا نقولوا في غياب وفي غياب، ما معناتها المستوري saison terminée نتاع واش معناتها نروحوا نشدوا الدار؟ لا، احنا اليوم نتحملوا مسؤوليتنا. احنا اليوم غلطنا في الماتش اللي لازم نغلطوا فيه، خلصنا كاش. شكرا.